هذا هو الروتين الجديد ديالنا ديال جمع الحوايج. شوية قوت les sacs الصغار. غيتاتون ولفتي بهذا ال rythme؟ ما ولفتش. مازال ما ولفتيش. خاصني داك les deux valises د الجناب. لا والو، مازال ما كاينينش. وما يمكنش، وراه بزاف. دابا هادشي هذا كامل اللي هنايا خاصنا نسيعوه في هاد الصغيرة هادي. نحلها باش تبان لكم، ها هي هادي. راسي هنا. وقف في هاد اللحظه. كي غادي نديرو لها الله اعلم. عرفت. وهذا هو الشكل النهائي ديال الفاليز. عندنا غير هادي وهذه هي باش قاضيين غرض. الملابس جاهزه، الكاسكات واجده، غيتة واجده. السلام عليكم، مرحبا بكم. عاد نبداو معكم دابا الهضرة نيت. الله لا. باش نديروا لكم suivi. اخر فيديو بنا فيه كنا مازالين في تازا. normalement كنا مازالين باغيين نمشيو هذاك النهار لواحد الساد ندوزو نهير واعر، ولكن غيتاتون صبحات مريضه، داكشي علاش رجعنا نيشان لفاس، عيدنا مع la famille. دابا ان شاء الله عندنا الوجهة الناظور، و bien sûr ما يمكنش يدوز شي فيديو بلا ما نغنيو. انا وغزالي يا لالا، انا وغزالي في الجبل لقطو في النوار. صلحتوها لنا في les commentaires. حنا كنا كنقولوا انا وغزالي لقطو في النوار، حتى les commentaires قالوا لي راك كتحيدوا واحد الجبل. انا وغزالي في الجبل لقطو. في الجبل قطعوا في النوار. لقطو. لقطوا في النوار. النوار. ولكن فيها واحد اللحن خطير. دابا غادي نبدل لك ال playlist، ما كايناش هاد الاغنية هاد النهار، كاين الجديد ان شاء الله مع غيتاتون. شنو الجديد؟ راك معنا حاليا في راديو غيتاتون على الموجة رقم 113، واليوم إن شاء الله عندنا أغاني متنوعة. الناظور 132 كيلومتر ان شاء الله. ناري على قطعة قطعتيني، ما يمكنش. ما سمعتكش، كنت كتقول شي حاجة. معلوم كنت كنقول. استسمح استسمح، تقدر تفضل. لا صافي. لا الله يسامح. تسمع في المونتاج. تسمعها في المونتاج. شحال كانت البلاكة ديال الناظور؟ شحال؟ تتسمعها في المونتاج. ناري ما يمكنش، ربطان الصرف كتموت عليه باز. 132 كيلومتر. يلاه شتي انا ماشي بحالك، انا كنقول. شكرا، كنشكرك على الظرافه ديالك. مرحبا. نتمنى هاد l'Insta 360 اللي حداكم ما تكونش ك déranger بزاف. الشوفه هي je sais انها ك déranger، حتى انا جاياني en face معاي، mais ان شاء الله une fois يوجدوا لنا les crash barres كتجي شوية شوية هابطة لتحت. دابا مازال ما كاينينش، حتى les valises ديال الجناب كيف ما قلنا لكم مازال ما وجدوش، مع جا العيد وداك الشيء راكم عارفين، اللي كتهضر معاك يقول لك مور العيد ان شاء الله غير يوجدوا، ما تبقاش تجي لكم امام وجهكم الكريم. وانا وغزالي يا لا، انا وغزالي في الجبل قطعه في النوار. واشنو هاد ما كتغنيش مزيان، اسمح لي ما كتغنيش مزيان. يلا بيلي بيلي سميكة بيلو. يلا اسمع، انا وغزالي يا لالا، انا وغزالي في جبل لقطة في النوار. داك الوليد. هاد الوليد زوين الا بغيتي هدي، هاد الوليد زوين الا بغيتي هدي. اليوم عندك اسيدي في ال playlist ديال غيتاتون اغاني تسعينيه هي اللي غادي نشدو بها الطريق ان شاء الله. مثلا؟ مثلا اغاني ديال عبد الحليم حافظ. هاي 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 على عبد الحليم. نعم، داك الشيء. هاي هاي على عبد الحليم. يلا سير انا نمتعك. سير على الله. وزي الهوى يا عينيا، زي الهوى، الهوى يا حبيبي الهوى. كي جاوك المقامات؟ الصراحة والله إلا ناضية أنا في شكل. لا لا لا، كاينه كاينه. كنقلبوا على بلاصة فين وقفنا. اول مرة كنجيو من هاد الطريق هادي ديال كرسيف الناظور، وما يمكنش، كتحمق. واعر. واخا هي صحراء راه خاويه، ولكن والله حتى واحد المناظر واعرة بزاف. انا كان كيحسبني غنشوف هادشي حتى نهبطوا للصحراء، ومازال ودابا عرفتي كنشوفوا هادشي، فرحنا. حنا وصلنا للصحراء بلا نويه. عندك تزلخ. واو. ووصلنا الى مدينة الناظور. غيتاتو، وصلنا مدينة الناظور. عرفتي الطريق ما يمكنش شحال دازت واعره. كتحمق، واعرة. عرفتي ساعتين ما حسيناش بها، والله ما حسينا بها. شوفوا داك القضية ديال الصدمه، كتلقى واحد الطريق اللي زوينة وصحراويه ومع ذلك زوينه. عجبنا الحال بزاف، واخا كانت الارياح كطير يوصلنا. هو صراحة طرنا واحد شويه، مشينا كنميلوه، ماشي حتى لذاك الدرجه. المهم كان واحد شوية ديال الريح مجهد. بالنسبة ملي كتكون بالموتور كتحس به اكثر من اللي كتكون في الطوموبيل، ولكن en tout cas الطريق دازت واعرة بزاف. نرتاحوا واحد شويه ونخرجوا نتغداو ونتساراو. ولا غير توجد programme ناضي. ال chambre المتواضعة ديالنا، على اليمين كنلقاو الحمام. ودي عافاك اللي ممكن تشعلنا الضوء، شكرا جزيلا. وفرياش كبير بعد اتساع هنايا فين تحط هادشي ديالنا. واحد la vue اللي بعيد على البحر، ولكن quand même كتبقى une vue على البحر تقريبا. غيتاتو، فين هو جريندايزر؟ مشى جريندايزر ولبسنا الكسيوات. هربنا عليه، قلنا له شوف غير لبس صندالتك، حنا جايين حنا نعلقوا عليه. خلينا. خلينا جريندايزر. غير تبغى تلبس كسيوه هذا النهار مع الموتور ما يمكنش، فهمتي؟ بقينا نديرو حلقات، ما بقينا ولي بقينا بحال البنيتات، ما بقينا كنشغلوا والو. خدينا طاكسي، وقيلا الطاكسي في الناظور عندهم tarif. tarif fixe 10 دراهم، ماشي اللي بان. آه، حيت قبيلة مشينا كلينا، خدينا طاكسي كان ب 10 دراهم، ودابا جينا لهنا ب 10 دراهم، وقيلا tarif fixe. دابا جابتنا الكورنيش نشربوا قهوة على ما يبدا تغرب الشمس واحد شويه، وكيكون apparemment شي منظر زوين، ياك؟ ما كيكون لا غروب ولا حتى شي حاجه. فين هو الغروب؟ راك كتشوف البحر الابيض المتوسط يا ربي. المهم ماشي نشربوا قهوه. الدنيا خاويه، فين الناس؟ كيسينوا شهر 7. انا كنت كنساين الباراسولات في البحر. ساعة والو. oui. You say you wanna come over tonight. Yeah, you wanna make up and make it right. When everybody's looking for something else they can do, we try to make it work this time. We have let go of our doubts. Let's make it matter, 'cause we will never ever come down. It looks like we made it. If your heart should break. واش كنتيو عارفين بلي مدينة الناظور ما كتطلش directement على البحر، ولكن كتطل على بحيره؟ هانتوما شوفوا مدينة الناظور لهيه، راه هي كامله. ولا جينا نشوفوا على ياش كتطل، ولا جينا نطلقوا عينينا مزيان لهيه، غادي نلقاو سكاني كيبانوا واخا وسط البحر. هادشي كيعني انه تما كاين واحد الخط مبني، واحد اليابسة اللي فارقه هاد الجهة هادي اللي هي البحيرة كيدخل منها شوية ديال الماء ديال البحر ويتجمع، ولهيه اللي كاين البحر ديال بصح. عرفتي وصلنا لهاد الجهة هادي ديال البحر، بان لنا واحد شوية ديال الناس كيعوموا، وحنايا نرتاحوا نفسيا حيت كاين شوية ديال الهواء بارد. كنا كنقولوا دابا غدا خصنا نمشيو لشي بحر، عندك نمشيو، ما لقيتينا بالدار. تواضع معنا شويه، شوف فينا الحياة راه هنايا. شوف الناس، انت زربتي عليا، علاش ما صورتيش؟ باش زعما توريهم الناس كيعوموا. Normalement. حيت كنا كنشوفوا. زعما normalement خصني نصور شنو. لا، خاصهم ما يعرفوا كيفاش وقعت الوقعه. ستيريو يا خويا ستيريو. كنا كنقولوا صافي غرقت. غنتصوروا هذه الكلمة هذه، الله يرحم بها الوالدين. فاصل ونواصل. صافي، جمعت، انا عارفه راسي اني جمعت. ماشي هذا كامل غير مازال ما قلتلهمش الواقعة كيفاش وقعت. يلا. دابا حنا كنا كنشوفو هكا ياك، فرحانين بالناس كيعوموا، وهو ضرب بدا يصور من هنا. يعني غنكون عاطيهم. يعني ملي درت بديت كنهضر، normalement خصك تسويفي le mouvement. خص يكون عندي ال réflexe. ندوزو هذه المرحلة هذه. فاصل ونواصل بالرجل. صافي. المهم كنا بغينا نقول لكم غير انه ارتحينا نفسيا من لقينا الناس هكا كيعوموا، surtout que غدا عندنا programme فيه البحر، فينا تدينا غيتاتهم غدا ان شاء الله. شنو غادي يشوفوا؟ قررت. شنو غادي يشوفوا معنا في الفيديو الجاي؟ مازال ما قررت. مازال ما قررت. شي بحر من البحورات الناظور، واو. نشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما قعدتينا بالدار عاوتاني. ها حنا شنو استفدتي بيا دابا؟ ماذا استفادت الامه؟